اليوم تم غلق جامعة بابل بالكامل من قبل الطلاب وثوار محافظة بابل. اليوم تاريخ 12/1/2020 تم غلق الجامعة، جامعة بابل بالكامل. هسه حاليا طلعوا الطلاب. شنو؟ ماكو وطن ماكو دوام. هاي بدأت الطلاب تطلع. واخر شيء يبقى بس العراق.